عدله، مو اني مثلا المقدمة مالتها البنيط موقفته مثلا عدل، لكن الصندوق مالتها مايل مثلا على اتجاه اليمين او على اتجاه اليسار. هيجي راح ترجع وين؟ ترجع على الاتجاه اللي مالت عليه، يمين او يسار. تمام. هسه راح ارجع مرة ثانية اعيد لك التمرين مرة الاخرى، وبعدها انتي تستلمينه. بس حطي لي اياه ثلج، راح ينسى. وفي مالك علاقة بعد، ركزي على باعي. اني هسه من البداية تشوفين فانطيت المسافة اللي اني اريدها، زين، بين السيارتين او بين الرصيفين، حطيتها بالوسط بشكل صحيح، بشكل قانوني، يعني عدل. تمام، خليتها عدل، احس بيها، اباوعها عدل، مو تباعين من المرايات وتشوفين سيارتك. انا من هسه من اباوع بالمراية راح اشوف سيارتي شو ماخذه يمنى مايلة، اي صح، شو ماخذه يسرى. لا، هاي ما لها علاقة، لان هاي فرق المرايات اللي جاية على السيارة فيبين هيجي، وانما اني المسافة اللي اشوفها من البنيد مالتي عدله واباوع عنه. راح ارجع مرة ثانية احول على اليسار وارجع على كيف اباوع بالمرايات.